السلام عليكم اخواتي، مرحبا بكم في قناتي وصفات نوريه. اليوم جبت لكم كاطو ساهل وبنين بزاف بزاف. Bon، هذا الكاطو لازمنا المقادير التالية: عندنا كيلو فرينه، 4 حبات بيض، 250 غرام مارغرين او زبده واش عندك، نص كاس سكر ناعم ونص كاس flan، وعندنا عصير حبه قارص. Bon، نبداو العجينه. نديرو la margarine ramollie او تكون زايبه، تكون على حسب درجه الغرفه، ونكسرو معاها 4 صفار بيض، نكسرو حبه بحبه. ولا نحو كامل الصفار من البياض. الان نزيدو نص حبه عصير حبه قارص، نديرو نص في الكمية والنص الاخر نخلوه la dorure. نخلطو مليح الزبدة مع السكر. نخلطو الزبدة مع البيض مع السكر مع صفار بيض عفوا، مع السكر مع عصير القارص او عصير الليمون. Voilà، حتى تذوب كامل الزبدة تولينا en pommade. الان نزيدو ال flan، la flan vanille او flan فانيليا، ونخلط دائما. الان نزيدو نشا، كاس نشا، واخيرا عندنا الفرينة او الطحين. نزيدو بشوية بشوية حتى نكملو، حتى نتحصلوا على la pâte، بلا ما نساو الخميره الكيميائية. قلنا عندنا paquet واحد. Voilà، تلمتنا العجينة. فرينه ما تديناش بزاف، تدينا حوالي 600 غرام هكاك. Voilà، نزيدو بشوية بشوية. لازم نتحصلوا على عجينه ما تكون يابسة بزاف، ما تكون جارية ايضا. Voilà، هذه القوام تاعها. الآن نحلو العجينة بالحلال، وما تكونش عالية بزاف، حوالي 1 سنتيمتر. نوجدو السنيوة مع papier beurre او ورق الزبدة. الآن وتكوني وجدتي les emporte-pièces او les moules توعك، اشكال عديدة عندنا. ونقطعو voilà دي الاشكال اللي حبيتي. Voilà، كملي بهذه الطريقة حتى تكملي كامل العجينة اللي عندك. Voilà، من بعد كملنا عندنا السنيوه اللي كملناها، السنيوه الاولى. دوكا نديرو la dorure. La dorure لازم لنا صفار حبه بيض، نزيدو لها مغرفه صغيرة كاكاو ونص حبه قارص اللي بقات لنا من الاول. الا ما عندكش القارص ديري حليب او غير شوية ماء. نديرو على كامل الكاطو اللي عندنا. من بعد درنا la dorure، دوكا ديري بالفرشيطه، ديري هاد الاشكال. Voilà، ما كملنا la dorure. دوكا نديروه في الفرن على درجة حرارة 180 درجة مدة 20 دقيقة او اكثر، على حساب كل وحدة، على حساب الفرن تاعها. Voilà، ما وجد لنا الحلوة تاعنا، وجدت كاطو هايل جا بنين. نتمنى انت ثاني كتجربيه، خاصة للاطفال، يعني كاطو ساهل واقتصادي، ما فيش صوالح بزاف وبنين بزاف. راسليني ان شاء الله الا عندك اسئلة ولا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.